السلام عليكم خاوتي، j'espère كاع راكم bien. اليوم malgré que راني مريض، malgré que سمان جاي عندي اختبارات، malgré que واحد ما سقساني. ما كاش كيفاش تجوز Coupe d'Afrique بلا ما نديرو عليها فيديو خاوتي، وزيدوك تعرفوا تركنا لكم الحب وعشقنا كرة القدم. يا anyway خاوتي، قبل ما نبداو متنسوش تصلوا على النبي وتدعوا لخاوتنا في السودان وفلسطين ونبداو. يا شوفوا خاوتي، اليوم ماش نهضروا باش نهضروا يا خو، حنا عباد البالون ورقة وستيلو يا خو، تحاليل راك تعرف. يا في Coupe d'Arabe تاع هاد الخطرة راح يلعبوا كاع ب les équipes تاع شغل les joueurs المحليين يا خو، ما راحش يلعبوا ب les joueurs اللي يلعبوا في l'Europe. على بها هاد الخطرة شغل جات صامطة يا خو، شغل ما كان والو، niveau هابط. ما عليناش خاوتي، نضربوا طلع تاع خفيف طريف على l'équipe nationale. عندك l'entraîneur بوقرة يا خو، شغل بالماضي متيمو يا السيد من وجهو يبان بلي خاطئ بالون يا راك شاك، شغل ما يدخلكش لقلبك يا ما عم باليش علاه. déjà ليك يا خو، السيد جاب 12 défenseurs وربعة les milieux يا تسمى انت الجزائر complet ما لقيت غير ربعة les milieux يا حمار والله حمار يا. mais بصح كي تطلع على l'attaque، سليماني، شيكور وابراهيمي خاوتي، ابراهيمي خاوتي صدقوني غير مازال يقدر يمد يا، ديها من عندي العزيز، مازال يقدر يمد. سليماني باين يا خو، الشيكور يا لو كان يلحق 80 سنة مازال يبقى في l'équipe nationale خاوتي، بلاصتو لتما يموت لتم يا سيد، شغل رونالدو تاع الجزائر خاوتي. المهم خاوتي، دوكا نروحو direct للتوقعات خاوتي. التوقعات هادو ماك شغل واحد لا غلط 90% حيجوا يا من الاخر. راني sérieux، راني sérieux العزيز. صح، نروحو لل groupe الاول اللي فيه تونس، سوريا، فلسطين وقطر خاوتي. شغل تونس هاي دايما بلاصتها الاولى يا شغل، بلا ما نقعدو ندورو، بلا ما نكثرو هضره خاوتي. وفي المركز الثاني نديرو سوريا خاوتي. دوك يجيك شي واحد يقول لي يا خو بصح قطر ربحو كاس اسيا وراهم في بلادهم وما على باليش. العزيز، نفس هاد العفايس كانوا كاينين في المنتخب تاع قطر كي يجوز Coupe du monde، اخرتها خرجوا كي الحمير يا كيما صارت خطره دوك تصرا الف خطره خاوتي. وزيد المنتخب تاع سوريا راهو انتيك شوية يا. موراها نجوزو لل groupe لي موراه اللي فيه مروك، سعوديه، عمان وجزر القمر يا خاوتي. بين قوسين بيناتنا خاوتي، شغل مروك داوها لنا تاع برازيل تاع l'Afrique خاوتي. عن بالك شغل توجع، mais شغل يا خو الصغير الكبير يعرفوا يلعبوا يا خو، كاع les équipes nationales ديالهم شواكر خاوتي، بلا كذب بلا كذب خاوتي. تسما شغل المروك دوك تجي الاولى والسعودية deuxième، malgré que السعودية ماهمش ملاح، mais هادوك عمان وجزر القمر ماشي تاع بالون يا خو، متحراش. صح خاوتي، موراها نجوز لل groupe الاخر اللي فيه مصر، الاردن، الامارات والكويت خاوتي. خفيف طريف خاوتي، بلا ما نقعدو نطولو، الاردن الاولى، مصر ال deuxième العزيز، الامارات والكويت شغل قادر يتكاليفيا بصح ما درنا والو يا. صح، موراها نروح لل groupe الاخر اللي فيه الجزائر، العراق، السودان والبحرين خاوتي. لك خطرة واحد راح البحرين دا ما حسش ليه chance، سمحوا لي خاوتي، خلاص باش نعاود يا. شغل راهي باينة خاوتي، الجزائر الاولى والعراق ال deuxième يا. شغل باينة خاوتي، السودان راهم فيه حرب والبحرين Alger كبير عليها يا، منين حبيتهم يجيبوا لك les joueurs يا. ها خاوتي، موراها نجوزو للتصفيات، راني ريقليته لكم. الماتش الاول تونس السعودية خاوتي، السعودية تكاليفيها بزاف 1-0، mais حيكون ماتش ميت يا، ماتش ميت ديرها عليا يا. موراها كاين مروك مع سوريا، مروك دوك يعلموا لهم يلعبوا بانو خاوتي، دوك تخلص 3-1 كيف كيف، ماتش ما كان والو يا خو. موراها ماتش الاردن مع العراق خاوتي، شغل الاردن équipe تاعهم راهي antique، mais العراق شغل لحقوا la finale تاع كاس اسيا، جاب لي ربي حتربح العراق خاوتي 3-2، match antique شوية يا. موراها كاين حنا ومصر خاوتي، ما باليش علاه ماني حاسك شغل حنقروهم بالو خاوتي، malgré que هما عندهم équipe antique، mais شغل حنا عندنا سليماني يا، ماشي كيف كيف، راك شايف كيف، تما حنربحوهم 4-2 يا. صح، بلا ما نقعد نشرح لكم هكا، دوك تلعب الجزائر contre العراق وتونس contre المروك خاوتي. نروحو قبل تونس contre المروك، باينة بلي المروك شغل حد كاليفيا، راك شايف كيف، باك دوك يضربوهم كاش 4-0 كاع يا. موراها الجزائر العراق، malgré que العراق تاع الصحراء مصعب خاوتي، mais نعاود نذكركم بلي عندنا سليماني خاوتي، تسما باذن الله راح نتكاليفياو خاوتي. موراها la finale دزاير مروك خاوتي، ماتش شغل حيفتح قوجا باب خاوتي، ماتش مورا حيجي مليار memes يا. Malgré que vrai قادر يغلبونا mais راح نربحوهم واحد 10-0 خاوتي. انا عماه دوك تكحل العزيز، ما نهضرش معاك بزاف. Anyway خاوتي، لهنا لحقنا la fin تاع la vidéo، vidéo تاع خفيف ظريف خاوتي، راك شايف كيفاه. وان شاء الله شغل كي يكمل الاختبارات نعاود نوليكم بقوة. ما تنساش دير abonner و j'aime وما تصرنش بزاف يا، وتهلاو سمك.